السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ وتدابير ام مروه ديزاد. ان شاء الله يلقاكم dans la vidéo بخير وعلى خير. كيما تشوفوا معايا حبيباتي، جبت لكم pâte feuilletée، العجينة المورقه باسهل طريقه. انا درتها لكم العجينة الاصلية، بصح باغي نعطيكم كاع les astuces باش تخرج لكم وتنجح لكم وتجيكم سهلة وما تعبكمش. تبعوا معايا الوصفة حتى للاخير باش تحتفظوا بها، وان شاء الله كاع ديروها. باغي نديروا بها les chaussons vol-au-vent، باغي نديرو بها les cornets، ديروا بها اي حاجة تبغوها. هادو غير تصاوير. الفيديو الجاي ان شاء الله ندير لكم هادو les cornets وندير لكم les vol-au-vent بالحشوه نتاعهم ان شاء الله يا ربي. انا درت لكم العجينة وتمحالي la vidéo، على بها راني عاودتها لكم. donc نعطيكم ابسط طريقه باش ديروها وما تكرهوش منها. نبداو بسم الله. في المقادير عندي 500 غرام تاع فرينه، رطل فرينه. انا على عطيتكم رطل parce que كاين اللي كيلو تغبنه، déjà انا وحده من الناس كيلو بعدا تعييني وتضرني في يديا. شنو ندير؟ ندير برطل. عندي رطل تاع فرينه، ندير فيه مغرف ممسوحة تاع سكر ونص مغرف صغيرة تاع ملح وربع مغارف تاع زيت كبار ولا ربع كاس تاع زيت. 4 مغارف كبار تاع زيت يعني ربع كاس. هاني نديرلكم بالمغرف باش تشوفوا. 4 معمرين تاع زيت كما تشوفوا جاتني ربع كاس. مقادير تاع العجينة المورقه باينين، كاع نعرفوهم، même الطريقة سهلة، كل واحد وكي يخدمها كيما تشوفوا. ونزيد مغرف كبيرة ولا 2 مغارف تاع خل. الخل هو اللي ما يخليهاش تخسر. بغات تخلوها تحت في الفريجيدير، لا بغات تقعد سيمانه في الفريجيدير تحت في الثلاجة وما تخسر ما تكحل ما دير دوك النقط. الخل هو المادة الحافظة نتاعها. شنو ندير دروك؟ نبسسها مليح بداك الزيت وداك الملح وداك السكر وشي، نبسوها مليح ونلموها بالماء بارد. حنا رانا في المشتى، رانا في الشتاء، الجو راه بارد، زعما ماشي مشكل، الماء بروحه راه بارد، mais من السبالة يجي بارد، بصح ملي يكون الحمان نديرو الماء مقلاصي بارد بزاف. انا دوك بردته غير شوية وباغي نخدم به. درنا رطل تاع فرينه، مغرف ممسوحة تاع سكر، نص مغرف صغيرة تاع ملح، درنا 4 مغارف تاع زيت، 2 مغارف تاع خل كبار، وراني نبسس فيها. ومن بعد كي نبدا نزيد في الماء بارد تدريجيا حتى تولي لي عجينه متماسكة طرية بصح متماسكة ما تلصقش في اليد. تبعوا معايا la vidéo حتى الاخر، ما بغيتش نقلع لكم كاع المقاطع، لا بغا يجي الفيديو طويل. المهم نتبعوا كاع المراحل، خاطش بزاف تتلف لهم العجينة المورقه في ال doublage نتاعها وتتلف لهم تاني في التوراق. انا باغي نعطيكم كاع المقادير. déjà اول نصيحة عطيتها لكم هي تخدموا برطل. العجينة تعذب surtout في البرد، الماء بارد ولا الدهان بارد، شوفوا تعذبكم. اللي ما عندهاش يديها صحاح باغي تعذبهم. انا نخدم des fois من نكون ما نكونش عايه وكلشي نخدم بالكيلو direct تاع فرينه، بصح نهار اللي ما نكونش قاده ونكون عيانه، ما نكذبش عليكم، هذه هي l'astuce اللي نخدم بها. ندير برطل، رطل فرينه. شوفوا même pas ربع ساعة تكونوا كملتوها، ما تعبكم ما تكرهوا ما تملوها ما والو. تخدمي 3 كيلو 4 كيلو في عشية. درت رطل تاع فرينه ودوك عندي رطل واحد اخر دوك نديره. انا باغي ندير 3 كيلو تاع عجينه مورقه، يعني ندير 3 تاع هذوك القوابس تاع الدهن، هذوك 3 منهم باش يعطوني 6 كيلو. كل رطل تاع دهن يعطيك 6 كيلو. نحكمها نلمها برك، مانيش نعجن فيها، راني غير نلم فيها هاكا نسقم فيها باش الوجه تاعها يولي lisse. شنو ندير دروك؟ نروح نديرها في نغطيها plastique alimentaire هيا ونخليها ت reposer même pas 10 دقائق. ما يمسحت ال plan de travail وليت هنا. هذا رطل تاع دهان زبدة التوريق، باين يتباع زبدة التوريق بالبكري. هذا هو كيما تشوفوا، نقسمه على زوج parce que درت رطل تاع دهان وهذا فيه رطل، صافي عندنا فرطل تاع دهان، فرطل تاع فرينة عفوا، نديرو نص رطل تاع دهان. ça y est، كيلو فرينة نديرو فيه رطل تاع دهان، كيلو فرينة فيه رطل تاع دهان. انا درت رطل فرينة، درت رطل فرينة قسمت هذاك الدهن على زوج، c'est-à-dire 250 غرام. 500 غرام تاع فرينة فيها 250 غرام تاع دهان زبدة التوريق. ديك القابسة نقسموها على زوج تولي لي نص رطل. نحكم نحل هادي العجينة تاعي بعد ما reposات même pas 10 دقائق، ماشي بزاف، مخليتهاش بزاف، 10 دقائق. قلت لكم غير لميت مواعين وشي دوك الصوالح اللي كانوا فوق ال potager ووليت لها. كيما تشوفوا reposات شوية، نحلها رقيقة. شوفوا الحل كيش نحلو باش ما تعذبكمش، حلو روحوا من الحاشية وجبتو، من الحاشية وجبتو، متفاهمين؟ ديروها على شكل مستطيل من البداية، ديروها مستطيله باش ما تغبنكمش من بعد. كيما تشوفوا معايا toujours ديروا الفرينة، parce que علاه؟ كل ما ديروش الفرينة باغي العجينة تلصق لكم في ال potager وما تتمشي لكمش وانتم تقعدوا حاصلين فيها. الفرينة هي اللي تخليها رطبه وتخليها تمشي تنحل لكم بشكل سهل. هنا مازال ما درنا لا tour لا والو، صاي هنا مازال ما درنا والو. هذه اول حاجة نحلوا العجينة رقيقه، ودوك نعطيكم الطريقة اللي نخدم بها انا العجينة المورقه وتنجح لي وتجيني شابه وتجيني تذوب في الفم وتجيني عجينه مورقه زعما ما خاصها حتى حاجة. حليتها مليح، نحكم ديك ال râpeuse نديرها شوية تاع فرينه انايا ال râpeuse، وثاني الدهان نديرها شوية تاع فرينه باش ما يلصقليش. كيما تشوفوا نرابيه، انا نرابيه كيما هكا باش العجينة تجيني سهلة وتجي مورقه وما عندها ما يخصها. كيما تشوفوا معايا نرابوه في ال râpeuse، رطل تاع فرينه تدينا 250 غرام تاع دهان، يعني نص رطل تاع دهان، وكيلو تاع فرينه يدينا رطل تاع دهان اللي هو زبدة التوريق. متفاهمين؟ نتوما المقادير ضاعفوهم، ولا كيما انايا الكيلو قسمتها على زوج، تبغوا تضاعفوهم ديروا كيلو كيما تبغوا. انا درت رطل فرينه، درت نص رطل تاع دهان، درت 4 مغارف تاع زيت، 2 مغارف تاع خل، مغرف صغيرة تاع سكر، ونص مغرف صغيرة تاع ملح. هذا ما فيها العجينة المورقه. المملحات رمضان ان شاء الله ديروها، خدموها، دسوها، طيبوا les cornets، طيبوا ديروهم في ال congélateur يقعدوا لكم جدد كيما راهم. اليوم بغي نعطيكم الوصفة تاع ال pâte feuilletée، درتها راني في سيمانه والفيديو تمحالي للاسف، والله درت واحد قريب 6 كيلو تاع pâte feuilletée وتمحالي الفيديو، مين جيت نمونطيه تمحالي، عاودته لكم ثاني من جديد وراني نمونطي فيه. دوك ان شاء الله ال connexion ما ديرهش بيا ونطلق لكم ان شاء الله باش تستفادوا منه. انا نخدمها بزاف بصح ما كنتش نصورها، يعني قلت والله نصورها لكم، كل واحد وطريقته، هي طريقه واحدة ما نختلفوش عليها. كيما تشوفوا نوزعوا داك الدهان كاع على العجينة تاعنا، نوزعوها كاع كيما تشوفوا، والدهان déjà راه بارد، العجينة رانا ملايمينها بالماء بارد. ونروحو دوك نديرو roulé كيما هكا، نرولو ديك العجينة كيما ال biscuit roulé، ما نزيرو ما والو، كاع ما نكسروش لساننا كيما هكا، ونرولوها حتى للاخر. شتو ملي ديروا رطل فرينه ما بغي ما تغبنكمش العجينة، باغي تجيكم الخدمة ساهله فيها. بكري كانت تخوفنا العجينة تاع pâte feuilletée، العجينة المورقه، دروك لا كلشي سهل علينا، دائما نتبعوا الطرق السهلة، المهم النتيجة تكون مرضية وطريقه تكون سهلة. كيما هكا شتوني روليت كاع داك الدهان، هي الفيديو راه يشرح في نفسه بلا ما نهضر. كيما تشوفوا معايا نحلها غير شوية كيما هكا، ليسيها مليح شوية زعما باش نقد من بعد كينا نطبقها. كيما تشوفوا نتوما ما ديروا ب rouleau يكون غليظ باش يعاونكم. كيما هكا وسقموها، طبقتها الخطرة الاولى كيما تشوفوا، الزوجة والثالثة، طبقتها على 3 خطرات كيما تشوفوا كيما هكا. هنا مازال ما درناش كاع ال tour، هنا رانا عاد في البداية، رانا في العجينة. دائما المبلعه نديروها في الجهة اليمنى، واللي ما الجهة المحلولة نديرها في الجهة اليسرى، دائما باش ما يتلفناش ال tour تاع العجينة. هنا عاد باغي نبداو بسم الله في الخدمة، ما درنا والو ومازال ما درنا والو لحد الان. هذا وين باغي نبداو الخدمة، دركوا عليها غير بشوي كيما هكا، روحوا بشوي باش تعاونكم، من بعد تبداو تحلوا. toujours ديروا الفرينة باش العجينة ما تلصقلكمش، في الصيف تلصق الدهان يولي يذوب، دروك انا في البرد ما نغبنوش، بصح في الصيف تولي تغبن. كيما هكا غير بشوي ديروها بال rouleau، من بعد عاد تبداو تحلوا. toujours ديروا فرينه وخدموا غير بشوية، رطل تاع فرينه ما تغبنش كيما هكا. ونحل، نحلوها على شكل مستطيل من البداية، نحلوها على شكل مستطيل باش العجينة تجينا شابه. هذه العجينة تجي كي ال gaufrette، تجي روعه. طريقه مبسطة وسهلة، تنجمو ديروها كمشروع تاني. تنجمو ديروها كمشروع تسترزقوا منه. واللي تاني كانت تشريها تنجم تخدمها تاني في دارها، ما فيهاش حاجة كبيرة. كيما هكا غير برطل. كيما تشوفوا نحلوها مليح مليح مليح. هذا وين باغي نبداو ال tour، هذا وين باغي نبداو ال tour تاع العجينة. هذه هي اول tour، متفاهمين؟ هذا وين بدينا نخدمو في العجينة. les tours تاعها هي يجيو فيها، انا باغي ندير double tour كيما هكا. تبغوا تطبقوها على ثلاثة، تبغوا ديروا كيما هكا double tour صافي. كيما هكا ندير زوج خطرات كيما هكا برك، ندير هذه خطره ونزيد خطره زوجه ومن بعد صاي نبدا نحل ونطيب. متفاهمين؟ هذا اول double tour، يعني tour مدوبلي، يعني طبقناها تطبيقه هذه كيما هكا مدوبليه، كيما نقول في عاود نديرو خطره درناها شغل زوج خطرات في مرة واحدة. تشوفوا تبعوا الطريقة، هي راهي تشرح في نفسها، الطريقة راهي تشرح في نفسها، ما كاش اللي ما يعرفش العجينة مورقه. toujours بين نبغوا نطبقوا كنصيحه دائما مسحوا ديك الفرينة، هذيك الفرينة لا قعدت لكم ما بين الطبقات باغي ما تجيكمش في ال feuilletage هذاك. الفرينة تتمسح، و toujours الجهة المبلعه تجي على الجهة اليمنى والجهة المحلوله تجي على الجهة اليسرى. هنا درنا double tour، هذا اول double tour. اللي تبغي تصنعها les cornets، تبغي تصنعها les vol-au-vent، تبغي تصنعها les chaussons، هنا صاي تحل وتبدا تخدم في خدمتها، تخدم كيما هكا، تحلها وتبدا تخدم وطيب. متفاهمين؟ هنا راهي واجدة باش تخدموا بها les cornets، les vol-au-vent، les chaussons، كلشي. دوك انا ما باغيش نديرها دروك les cornets، باغي نوريكم الطريقة كاملة. شنو ندير؟ نعاود نحلها باش نزيد لها ال double tour الزاوج. درنا الاول، دوك نزيد double tour الزاوج، نعاود نحلها بنفس الطريقة الاولى، نحلها مليح وندير نفس الطريقة اللي درتها الاولى. هنا باش نخدموا بها الميرفي، صاي هنا باش نخدموا الميرفي وشي، هذه هي الطريقة الصحيحة تاعه. انا عطيتكم العجينة المورقه الصحيحة، وانتم كيما قلت لكم اللي تبغي تخدم les cornets، اللي تبغي تخدم les vol-au-vent، اللي تبغي تخدم les chaussons، تصاي تحبس هنا كيما راني ندير، كيما درت هذوك double tour تحلها وتبدا تطبع وتخدم في صوالحها وطيب. دروك انا راني زيد فيها باش نكمل لكم وصفه العجينة المورقه، c'est-à-dire درنا double tour دوك نزيدو double tour واحد اخرين عاد باش تولي عجينه مورقه تاع الميرفي. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. صاي ان شاء الله تكونوا فهمتوني. كيما قلت لكم تنجموا دروك تحلوا صاي وطيبوا. تبغوا ديروا les cornets يجوكم يتقرمشوا، يجوكم يذوبوا في الفم، تبغوهم قاصحين كيما الميلفاي زيدوا ديروه. هذا ال tour اللي باغي نديره، هذا مكان. حباباتي وخواتاتي شنقول لكم، اللي مازال ما دارت لي j'aime تروح دير لي j'aime الا كان عجبها la vidéo، وتخلي لي commentaire تحت راني نقرا كاع التعاليق تاعكم. واللي مازال ما دارتش abonner اشتراك تضغط على داك الزر الاحمر دير اشتراك باش يوصلها كل جديد. هنا باغي نديرو double tour للمرة الثانية والاخيرة. هنا باغي ندير double tour الزاوج للمرة الثانية والاخيرة، هنا باش نخدمو الميلفاي، باش نخدمو الميلفاي واللي تبغي العجينة الاصلية تاع الميلفاي تاعي. كيما قلت لكم هذه خطوة انا ما نديرهاش من نخدم les cornets ونخدم الاخرين، متفاهمين؟ نديرها من نبغي نخدم بهم الميلفاي ندير هذه الخطوة. بصح هذه هي العجينة الاصلية باش ديروا، باش تكون في بالكم. فيها double tour تزيدوا double tour زوج، تبغوا ديروا un tour زوج خطرات ديروا. صادي هذه زوجه. دوك تاني نطبقها بنفس الطريقة، نقلع كاع الفرينة اللي راهي من فوق زايدة، هي اللي ما تخليش دير ال feuilletage. هذه العجينة اللي ماهيش وصلت لها الدهان، زبدة مورقه، زبدة التوريق، نقلعها من البديه كما تشوفوا، نسقمها من البديه باش تجيني عجينتي شابه هكا، ونضغط مليح باش تلصق العجينة في اختها. toujours الفرينة نقلعها، متفاهمين؟ من البديه نسقمها كيما هكا باش تلصق لي، راني ندير لها باش تلصق العجينة مع اختها. وما تكون الفرينة نمسحها بال pinceau ونطبق كيما تشوفوا. وهنا رانا كملنا العجينة المورقه تاعنا، بسم الله ما شاء الله رانا كملناها وجات من اروع ما يكون. شوفوا هنا صاي، هنا كملنا درنا double tour الاولين double tour زوجين صاي. دوك نديرها في sachet plastique alimentaire وندسها في الثلاجة تقعد سيمانه اسبوع ما يصرى لها والو، تجبدي وطيبي شواله تبلعي عليها في plastique alimentaire محكم الاغلاق، ودسيها في رجلين لمدة اسبوع ما يصرى لها والو، parce que درنا لها الخل هو مادة حافظه. بغيتي دسيها كيما راهي في ال congélateur تاني تقعد لمدة شهر، شهر ونص، ما يصرالها والو. شوفوا النتيجة كي راهي مبهرة. والفيديو الجاي ان شاء الله ندير لكم بنفس العجينة هذه les vol-au-vent، ندير لكم les chaussons بحشوه وكريمه مالحة اكثر من رائعة. شوفوا العجينة مورقه كي جات شابه، كل رطل تاع فرينه عطاني كيلو تاع عجينه مورقه. وبصحتكم حبيباتي، ما تنساوش تجربوا الوصفة وتردوا لي في les commentaires، والسلام.